السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات قناتي. عندنا في هذا الفيديو غادي نشوفوا ليكزيرسيس نيميرو 4 ديال سيري نيميرو 1 شيمي دو سوليسيون. دونك ليكزيرسيس 4 سيري نيميرو 1 شيمي دو سوليسيون. غادي نشوفوا هذا ليكزيرسيس هذا. الوغ بالنسبه غادي نشوفوا لينونسي ديال ليكزيرسيس، وبيان سور غادي نحط لكم ليكزيرسيس في المنتدى في القناه صافي. الوغ غادي نحطو لكم دونك ليكزيرسيس يقول لي كيل سون. الوغ كنتمنى انكم يعني تكتبوا معايا لينونسي ديال ليكزيرسيس. بيان سور غادي نحط لكم يعني هذا المهم تستافدوا مزيان. دونك هنايا تيقول لي quelles sont les espèces chimiques présentes dans les solutions aqueuses des composés suivantes. alors des composés suivants. alors عطاني هذا لي كومبوزي، عطاني 4 ديال لي كومبوزي KNO3 NaCN KOH CH3 NH3Br. فوالا. وقال لي هنايا داك السؤال اللي من بعدو تيعني ليا انه لا ناتور تيعني ليا نحدد لا ناتور ديال لي سوليسيون. يعني اش من لي سوليسيون؟ دوك لي سوليسيون اكوز صافي. الوغ دوك لي سوليسيون اكوز من بعد ما غادي نشد مثلا KNO3 نحطو في الماء، ديك لا سوليسيون اللي غادي تعطيني اشنو الطبيعه ديالها، واش نوتر ولا اسيد ولا بازيك. تري بيان. الوغ غادي نبداو بهذا بلو بروميي كومبوزي اللي هو KNO3. الوغ هنايا عندي هاد KNO3 كيتفكك كيعطيني اش؟ كيعطيني K بلس، ياك هنايا سام واحد K بلس NO3 موان صافي واضح. دونك هنايا كاين K بلس NO3 موان. الوغ غادي نشوف هذا بطبيعة الحال هذا كيتفكك كليا هاد السيل هذا، هاد الملح صافي سيل. فوالا. دونك يعطيني K بلس NO3 موان. من بعد غادي نشوف هاد لي زيون اللي كيعطيني K بلس NO3 موان. الوغ بالنسبه ل K بلس شنو هي الطبيعه ديالو؟ بطبيعه الحال هنايا K بلس هو ايثانيون اللي هو انديفيرون. غادي نقولوا علاش. دونك ايون انديفيرون بطبيعه الحال هاد الطبيعه ديالهم، واش ايون انديفيرون ولا هذا، هما اللي غادي يعاونوني باش نعرف يعني الطبيعه ديال هاد السوليسيون، يعني لا ناتور ديال السوليسيون. دونك ion indifférent صافي. دونك هنايا ion indifférent، وبالنسبه ل NO3 موان حتى هو ion indifférent. فوالا. الوغ هذا ion indifférent وحتى هذا ion indifférent. دونك K plus و NO3 موان سون دوز ions اللي هما indifférent. تري بيان. الوغ باش نعرف علاش. بالنسبه لهذا NO3 موان دائما غادي نرجع لهذا الكوبل اللي معطيين. دونك هنايا الا شفتوا الكوبل ديال غادي نشوف انا كنشوف اش باش نشوف هاد ليون واش يون انديفيرون ولا، كنمشي للكوبل ديالو. دونك هو كاين في الكوبل ديال HNO3 مع NO3 موان صافي. دونك كنمشي للكوبل ديال HNO3 موان. شحال كتساوي البي كا في هذه الحاله؟ عندنا بي كا بيان سور غادي نحط لكم هادشي كامل وغادي نحط لكم في ليماج. دونك عنده بي كا ديال هاد المزدوجه هادي ديال HNO3 مع NO3 موان سالبه، دونك صغر قطعا من صفر. عنده بي كا صغر قطعا من صفر صافي. دونك بي كا ديال المزدوجه اللي كاين فيه هاد NO3 موان بي كا ديالها صغر قطعا من صفر. دونك ملي كتكون عندي بي كا صغر قطعا من صفر اشنو كيعطيني ان لاسيد ديال هذيك المزدوجه اللي هو HNO3. دونك HNO3 شنو كيعطيني اسيد فور. دونك هانتوما لاسيد ديال بيان سور المزدوجه كتكون من اسيد باز. دونك البي كا ديال هذيك المزدوجه صغر قطعا من صفر صافي. اوتوماتيكمون كتعني ليا هادشي بالتكافؤ. اوتوماتيكمون كتعني ليا ان لاسيد راه فور. دونك لاسيد فور. اشنا هو هذا لاسيد اللي هو فور؟ هو HNO3. دونك دائما عقلوا على ملي كيكون عندي بي كا صغر قطعا من صفر اسيد كيكون فور، اوتوماتيكمون لا باز ديالو كتكون اش؟ دونك هذا كتعتبر لا باز. دونك NO3 موان كتعتبر لا باز. اوتوماتيكمون هاد لا باز كيفاش غادي تكون انديفيرون. عقلوا ملي يكون عندي مزدوجه فيها اسيد ديالها فور اوتوماتيكمون لا باز كتكون انديفيرون صافي. دونك حنا عرفنا دابا NO3 موان علاش يون انديفيرون. غادي نجيو لكا بلس. الوغ بالنسبه لكا بلس غادي نشوف اش؟ غادي نشوف مزدوجه حتى هو فاش كاين. دونك هو كاين مع KOH. دونك KOH اشنو اش تكون هاد لا باز هادي؟ دونك KOH سي اون باز اللي هي فورت.
دونك باز فورت اوتوماتيكمون هذا دونك عندي كا او اش كا بلس صافي. دونك هاد كا بلس جاي مناش؟ جاي من او اش موان. دونك هذيك او اش موان باردون جاي من كا او اش. ديك كا او اش كي داير هذيك كا او اش هي اون باز فورت. دونك اوتوماتيكمون ملي يكون عندي لا باز فورت اوتوماتيكمون هاد كا بلس كيفاش غادي يكون؟ غادي يكون عاوتاني يون انديفيرون صافي. دائما ملي يكون عندي مثلا في هذا لوكا هذا عندي اسيد فور اوتوماتيكمون لا باز ديالو كيفاش كتكون انديفيرون. هنايا عاوتاني بحال الا قلنا العكس ديال هادي. هاد لوكا ديال كا او اش مع كا بلس عندي كا او اش كي داير باز اللي هي فورت اوتوماتيكمون لاسي ديالها اللي هو كا بلس غادي يكون يون انديفيرون صافي. هكا كنخدموا في كاع لي كان اللي تيكون عندنا. تري بيان. الوغ هذه هي اللي مهمه. الوغ ما نساوش واحد لا رياكسيون اللي هي ديال اش 2 دونك عندي 2 اش 2 اللي كتعطيني اش 3 او بلس او اش موان. تري بيان صافي. دونك 2 اش 2 كتعطيني اش 3 بلس او اش موان. بيان سور هانتوما هنايا الاهميه ديال هاد لا رياكسيون هي فاش تيكون عندي هاد لي زيون اللي هما انديفيرون. دونك هذا عطاني ايون انديفيرون دونك هذا ما عنده حتى شي تاثير على لا ناتور ديال لا سوليسيون. وحتى هذا ما عندوش حيت هو ايون انديفيرون مهمل دونك كيتهمل هو نيجليجابل هو انديفيرون صافي. اوتوماتيكمون تيبقى عندي واحد لا رياكسيون اللي غادي تحدد ليا لا ناتور ديال ديك لا سوليسيون اللي هي هذه ديال اش 2. دائما هي كتكون عندنا في لي رياكسيون اللي هما في هاد لي سوليسيون اللي هما اكوز. دونك 2 اش 2 كتعطيني اش 3 بلس او اش موان. بويسكو هذا ما عنده حتى شي تاثير حتى هذا ما عندوش حتى شي تاثير الوغ غادي نجي لهاد 2 اش 2. بيان سور حنايا كنعرفوا انه عندي اش 2 في هذا بيان سور عندي 25 دوغري سي. دونك لو بي اش ديال الماء لو بي اش ديال الماء اللي هو نوتر. دونك هنايا كنجيو ان هذا ما عنده حتى شي تاثير. بيان سور هاد لي زيون كاملين مشاو انديفيرون كيبقاو ليا هادو. دونك كنعرف انه في هذا في الماء يعني الماء لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس هو 10 بويسونس موان 7 بيان سور مول بار لتر. حتى هذا 10 بويسونس موان 7 دونك متساويين بتراكيز متساويه. اوتوماتيكمون غادي يولي هذا التركيز ديال هذا كيساوي التركيز ديال هذا. اوتوماتيكمون شنو تنقولوا ان لا سوليسيون هي نوتر صافي. دونك هنايا لا سوليسيون راه نوتر. الوغ هنايا بالنسبه لي زيسبيس اللي عندي غادي نكتب لكم دابا لي زيسبيس. الوغ فوالا هانتوما كتشوفوا دونك عندي كا بلس ان اوترو موان انديفيرون هاد لي زيون. وعندي هذا ديال اش 3 بلس مع واش موان بيان سور بالتركيز ديال 10 بويسونس موان 7 مول بار لتر بيان سور في هذا 25 دوغري سي. دونك اوتوماتيكمون لا ناتور هي اش هي سوليسيون نوتر حيت كيبقاو عندي غير لي زيون ديال الماء وكنعرفوا ان لي زيون ديال الماء التركيز ديالها كيساوي التركيز ديال هذا اوتوماتيكمون سوليسيون نوتر. فوالا غادي ندوزو دابا لهذا الثاني. فوالا دابا راه كلشي واضح صافي. دونك دابا راه كلشي واضح. عندي دابا سوليسيون نوتر كتبتها هنايا صافي. سوليسيون نوتر هذه السوليسيون اللي كتبقى عندي هي سوليسيون نوتر. غادي ندوز دابا لهذا الكومبوزي الثاني اللي هو ان ا سي ان. الوغ نكتب لا رياكسيون ديالي عندي ان ا سي ان صافي. دونك ان ا سي ان كيتفكك بيان سور حتى هو يتنسل دونك عندي كيتفكك توتالمون. دونك ان ا سي ان كيعطيني ان ا بلس سي ان موان. فوالا هادشي اللي عندي. دونك ان ا بلس باردون ان ا سي ان كيعطيني ان ا بلس سي ان موان صافي. هذا بيان سور اكو دونك حيت عندي في هذا. الوغ غادي نجي نشوف دائما كنشوف هنايا دائما تندير ديك الطريقه اللي هي نشوف هاد لي زيون منين جاو من اي مزدوجه كيجيو. دونك هذا من الكومبوزي اللي كيعطيني هاد ان ا بلس هي ان او اش. دونك ان او اش كتعطيني هاد ان ا بلس. بالنسبه لان او اش كي دايره هاد لا باز دونك هذا اون باز فورت. فوالا دونك اون باز فورت اوتوماتيكمون لاسي ديالها غادي يكون انديفيرون. دونك هذا انديفيرون صافي. دابا واضحه الطريقه. دونك هذا انديفيرون تري بيان. دونك هذا انديفيرون ان ا بلس. بقى ليا سي ان موان. بيان سور سي ان موان منين غادي نشوفو خاصني نشوفو من هذا المزدوجه اللي اولا هذاك اللي كيعطيه ليا. شكون كيعطيني سي ان موان؟ كيعطيه ليا اش سي ان. الو غادي نمشي نشوف هذا المزدوجه ديال اش سي ان مع سي ان موان. بيان سور مني غادي تشوفوا هذه المزدوجه هذه غادي تلاحظوا ان سي ان موان غادي يمثل ليا باز اللي هي فيبل. فوالا دونك هاد سي ان موان كيمثل ليا باز فيبل. فوالا
alors base faible. Très bien, donc Cn moins base faible. فوالا. دونك دابا الحاجه اللي بقات عندي خاصني دائما نرد البال هنايا واحد القضيه. هنايا كنشوف ان ا بلس كنشوف المزدوجات اللي عطاوني هما، دونك المزدوجات اللي معطيين كنشوف واش فيهم ان ا بلس. دونك بويسكو هنايا غادي نحط لكم المزدوجات بالنسبه لهذه نا بلس ما معطياش، دونك في هذا ما كاينش شي مزدوجه اخرى في هذوك في لي دوني. دونك كنجي نشوف هاد سي ان موان. دونك سي ان موان كنلاحظ الا لاحظتوا في المزدوجات كتلاحظوا انه كاينه سي ان، كاينه اش سي ان مع سي ان موان، دونك كاينه في مزدوجه. الوغ اوتوماتيكمون دائما ملي كتلاحظوا انه واحد ليليمون خرج لكم في هاد النواتج وكتلاحظوا انه كاين في شي مزدوجه اخرى، دونك اوتوماتيكمون غادي ديروا ليه حتى هو لا رياكسيون ديالو. دونك عندي سي ان موان غادي نديروا ليه لا رياكسيون ديالو هو سي ان موان بلس اش توزو، هذه هي لا رياكسيون ديالو. دونك كنزيدوا ليه الماء شنو كيعطينا؟ دونك بيان سور هو بويسكو باز فيبل دونك غادي ندير جوج ديال الاسهم حيت ما غاديش يتفكك كليا. دونك سي ان موان باز فيبل دونك ما غاديش تفكك كليا صافي. دونك سي ان موان بلس اش توزو غادي يعطيني اش، غادي يعطيني اش سي ان بلس اش باردون بلس او اش موان حيت هادي باز دونك خاص تكون عندي هنا او اش موان. فوالا دونك هادي اش سي ان صافي. تري بيان دونك راه واضح دابا. فوالا دونك هنايا دابا غادي نجي نشوف دابا لا رياكسيون بيان سور هنايا فين غادي توقف. وكاين عندي ما ننساش دائما ديال اش توزو، دونك 2 اش توزو كتعطيني اش 3 بلس او اش موان صافي. دونك اش 3 بلس او اش موان. وبيان سور دونك هنايا هادي هنا فين غادي نوقف لي رياكسيون. غادي نجي دابا نشوف عندي هذا لي سبيس بريزونطون سوليسيون عندي ان ا بلس انديفيرون صافي. لاحظتوا علاش؟ حيت قلت لكم جا من ان ا اش اللي هي باز فورت، دونك اوتوماتيكمون راه وريتكم الطريقه. دونك ان ا بلس انديفيرون، دونك انديفيرون تري بيان. هنايا دونك اشنو عندي سي ان موان. عندي من هاد لا رياكسيون اشنو كتعطينا اش 3 بلس او اش موان، دونك اش 3 بلس او اش موان صافي. من هاد لا رياكسيون كل رياكسيون شنو كتعطينا؟ هذا تفكك كليا ما بقاش عندي هاد ان ا سي ان تفكك كليا. داكشي علاش ما كتبتوش هنايا حيت درت هنايا سهم واحد. هنايا سي ان موان باز اللي هي فابل دونك اوتوماتيكمون غتفكك شويه، دونك كتبقى من واحد النسبه صافي. كتبقى واحد النسبه من السي ان موان دائما كتبقى ما غاديش تفكك كليا صافي. دونك هنايا السي ان موان داكشي علاش كتبتها هنايا خير هنايا. وكاين حتى اش كاين اش سي ان بيان سور. هاد اش سي ان هو لاسيت ديال سي ان موان. اوتوماتيكمون اشنو غادي يكون؟ دونك غادي نديرو هنايا بيان سور حيت واحد الكونتيتي كدوز من سي ان موان، واحد لا كونتيتي كتفاعل مع الماء كيبان عندي هاد لاسيد هذا اش سي ان وكتبقى عندي هاد او اش موان هنايا صافي. دونك بويسكو هذا كيتفكك غير بشويه دونك اوتوماتيكمون غادي يبان عندي واحد شويه ديال اش سي ان. ودائما لا كونتيتي ديال سي ان موان غادي تكون كبر من لا كونتيتي ديال اش سي ان. ولكن كاين انا كنهتم بانه كاين في لا سوليسيون. دونك اش سي ان هو هذا صافي تري بيان. دونك اش سي ان فوالا. الوغ دابا هنايا قلنا جبدنا هاد لي زيسبيس هادو. بقى لينا لا ناتور هنايا كما كتشوفوا. دونك عندي هنا بلس مشى دونك انديفيرون. بقى عندي سي ان موان. دونك هنايا سي ان موان كيعطيني باز فيبل. دونك باز فيبل اوتوماتيكمون غادي تعطيني اش لا ناتور ديال السوليسيون هي بازيك. دونك لا ناتور بازيك. وعندي هنايا سي ان موان بلس اش توزو كتعطيني هادي. بيان سور دائما لا كونتيتي ديال سي ان موان كتغلب ليا لا كونتيتي ديال اش سي ان حيت عندي هاد سي ان موان يعني باز فيبل. اوتوماتيكمون كتبقى عندي واحد لا كونتيتي ديال لا باز فيبل واللي هي كبيره من لا كونتيتي ديال اش سي ان. اوتوماتيكمون لا سوليسيون بيان سور غادي تكون بازيك. دونك صافي واضحه. دونك دائما شنو كيبقى عندي اصلا؟ دونك هذا مشى سي ان موان بقات عندي. باش نحدد لا ناتور غادي نشوف هاد سي ان موان لا رياكسيون ديالها كنشوفو. من بعد كنلاحظ ان سي ان موان بويسكو هي باز فيبل دونك لا كونتيتي اللي غادي تبان ديال اش سي ان غتكون قليله. دونك اوتوماتيكمون لا كونتيتي ديال سي ان موان غتكون كبيره. سي ان موان كتبقى باز فيبل اوتوماتيكمون هي اللي غادي تحكم ليا في لا ناتور ديال السوليسيون كاملها. دونك هي بازيك صافي. دونك لا ناتور اللي هي بازيك سوليسيون بازيك صافي واضح دابا. دونك كنتمنى انه كلشي واضح. Voilà, donc il y a plus indifférent, Cn moins, H3 plus ou H moins HCN, solution basique. Très bien. Alors on deuxième la réaction الموالية. Alors voilà من بعد عندي KOH غادي ندير la réaction ديال KOH
بيان سور لو بوتاس صافي لا بوتاس. عندي هنايا كاو اش لا رياكسيون ديالها بيان سور هاد الكاو اش لا رياكسيون غادي تعطيني كاينه كا بلس بيان سور حتى هو السل دونك كيتفكك توتالمون كاو اش دونك كا بلس او اش موان صافي واضح تري بيان دونك كا بلس او اش موان. من بعد غادي نجي عاوتاني نشوف كيما قلت لكم قبيله على كا بلس دائما من هذا دونك كيعطيني اش كيعطيني يون انديفيرون صافي يون انديفيرون هاد كا بلس يون انديفيرون. كتبقى ليا اش كتبقى ليا او اش موان دونك او اش موان شنو كتعطيني بيان سور هي غادي تبقى عندي او اش موان في لا سوليسيون هذا مشى وبقات عندي او اش موان في ديك لا سوليسيون. الوغ بطبيعه الحال ما ننساش لا رياكسيون ديال الماء دونك دوزاج دوزو الكتروليز دولو دونك عندي دوزاج دوزو كتعطيني H3 او بلس و H موان صافي واضحه دونك واضحه تري بيان. الوغ من بعد شنو غادي ندير فوالا الوغ هنايا بويسكو هاد كا بلس مع او اش موان هادي مشات بقات لي او اش موان دونك او اش موان عندها تاثير في لا ناتور ديال لا سوليسيون و بيان سور دائما مني هذا عنده تاثير هذا كيعطيني شي حاجه دونك عندي او اش موان هذا مشى انديفيرون بقات عندي او اش موان دائما مني ما تيكونوش هاد لي دوزيون ديال هذا انديفيرون في هاد الحاله بقات عندي او اش موان ماشي انديفيرون دونك هي اللي غادي نعطيها اهميه في لا ناتور ديال لا سوليسيون. بيان سور هذا ديال اش دوزو كنرجعوا ليه مني كيكون عندنا هذا انديفيرون وهذا انديفيرون دونك كنوليو هذا تنقولوا عليه انه نوتر صافي دونك دابا عندي او اش موان تري بيان. الوغ فوالا دونك لي زيسبيس بريزونطون سوليسيون عندي كا بلس انديفيرون وعندي او اش موان دونك اوتوماتيكمون لا ناتور شنو هي او اش موان دونك سوليسيون بازيك فوالا. الوغ صافي واضحه دونك لا سوليسيون شنو هي لا سوليسيون اللي عندي سوليسيون اللي هي بازيك تري بيان. الوغ غادي ندوز لهذا غادي ندوز ل CH3 NH3 بي ار. الوغ بالنسبه لهذا ديال CH3 NH3 بي ار ها هو كتبتو دونك فوالا CH3 NH3 بي ار اشنو غادي طرا ليه حتى هو يتنسل دونك غادي يتفكك توتالمون غادي يعطيني هنايا CH3 NH3 بلس بي ار موان. غادي نجي نشوف عاوتاني بي ار موان لا ناتور ديالو ولا ناتور ديال هذا سي اش 3 ان اش 3 بلس دونك بالنسبه للبي ار موان منين جا من اش بي ار دونك كتلاحظوا انه كاين في المزدوجه غادي ندير لكم لا ليست ديال هذيك المزدوجه غادي نديرها لكم في هذا دونك عندي المزدوجه اللي هي بي اش بي ار على بي ار موان دونك عندها البي كا ا كتساوي ناقص 9 دونك ناقص 9 كي دايره دونك صغر قطعا من صفر دونك اوتوماتيكمون لاسيد غادي يكون اسيد فور اوتوماتيكمون سا باز اللي هي بي ار موان سا باز دونك اي انديفيرون صافي واضحه تري بيان. من بعد دونك هذا حددتو انديفيرون صافي هذا سالينا معاه غادي نجيو لهذا دونك هذا انديفيرون هاد بي ار موان صافي. بقات عندي سي اش 3 ان اش 3 بلس دائما نفس الطريقه ديال قبيله كنقولوا واش هاد سي اش 3 ان اش 3 بلس واش عندي في شي مزدوجه دونك الا لاحظتوا كاينه مزدوجه كاين فيها اللي هي سي اش 3 ان اش سي اش 3 ان اش 3 بلس على سي اش 3 ان اش 2 دونك كاين في هاد المزدوجه دونك اوتوماتيكمون غادي نكتب لا رياكسيون ديالو عندي سي اش 3 ان اش 3 بلس غادي نزيد ليه اش 2 وغادي يعطيني بيان سور هاد السي اش 3 ان اش 3 بلس هو اسيد فيبل فوالا دونك اسيد فيبل عنده بي كا ا كبر قطعا من صفر فوالا دونك كما قلت لكم هاد لا ليست ديال لي بي كا ا ديال هادو غادي نديرها لكم في المنتدى غادي نحطها مع الصوره ديال ليكزيرسيس 4 تري بيان. دونك هذا اسيد فيبل هذا سي اش 3 ان اش 3 بلس هو ايثان اسيد فيبل حيت عنده بي كا ا كبر قطعا من صفر ولي بي كا ا كامل داكشي غادي نحطو لكم باش تشوفوه صافي. دونك غادي نكتب دابا لا رياكسيون ديال هاد سي اش 3 ان اش 3 بلس بويسكو كاين في مزدوجه اخرى غادي ندير ليه لا رياكسيون. الوغ فوالا هانتوما دابا كتشوفوا عندي هاد سي اش 3 ان اش 3 بلس من خلال المزدوجه ديالو كتبان بي كا ديالو كبر من هذا صفر دونك اوتوماتيكمون اسيد فيبل هذا
تري بيان. عندي هنايا قلنا سي اش 3 هذا اللي كتبتو سي اش 3 ان اش 3 بلس هو هذا بلس اش 2 كتعطيني سي اش 3 ان اش 2 بلس اش 3 او بلس. تري بيان. من بعد بقات ليا لا رياكسيون ديال بيان سور هذا دونك غادي نقول لكم هذا سي اش 3 ان اش 2 هو الميثيلامين، كيتسمى الميثيلامين. فوالا. فوالا تري بيان. الوغ هنايا غادي نكتب دابا لا رياكسيون ديال اش 2. الوغ بيان سور هنايا درت جوج ديال الاسهم، راه عرفتو علاش، حيت بويسكو اسيد فيبل دونك نو ديسوسي با توتالمون، دونك غادي يكون جوج ديال الاسهم. هنايا كتبت لا رياكسيون ديالو 2 اش 2 كتعطيني اش 3 بلس او اش موان. تري بيان. فوالا دونك دابا غادي نكتب لي زيسبيس شيميك بريزون دون سوليسيون. عندي بي ار موان انديفيرون، عندي سي اش 3 ان اش 3 بلس، وعندي سي اش 3 ان اش 2، وعندي او اش موان، وعندي اش 3 بلس. دونك دابا عندي اش 3 بلس و اش موان، سي اش 3 ان اش 2، سي اش 3 ان اش 3 بلس. فوالا او بي ار موان بيان سور انديفيرون. كنديرو ليهم كنكتبو ان بي ار موان راه انديفيرون. الوغ فوالا دونك دابا راه كلشي واضح. هانتوما عندي هنايا لاسيد فيبل هو هذا كيترياجي كيعطيني. الوغ هنايا غادي ندير لو ميم ريزونمون ديال قبيله. هذا انديفيرون ما عندو حتى شي تاثير على لا ناتور. هذا كيعطيني اسيد فيبل. هذا لاسيد فيبل بيان سور بويسكو هو اسيد فيبل دونك ما غاديش يتفكك ليا توتالمون. دونك لا كونتيتي ديال هذا لاسيد هذا غادي تكون كبيره على لا كونتيتي ديال لا باز ديالو. هذا اسيد هادي لا باز ديالو، دونك اوتوماتيكمون غادي تبقى عندي واحد لا كونتيتي ديال لا باز ديالو في لا سوليسيون و لا كونتيتي ديالو، و بيان سور لا كونتيتي ديالو كبر من لا كونتيتي ديال لا باز ديالو. تري بيان. هذا بيان سور ملي كتكون عندي شي رياكسيون عندها تاثير على لا سوليسيون، عندها تاثير على لا ناتور، اوتوماتيكمون هذا التاثير ديال لا رياكسيون ديال الماء كتولي نيجليجابل، دونك ما عندهاش شي تاثير. فوالا تري بيان. هنايا فوالا دونك هاد لاسيد فيبل هذا عنده لا كونتيتي ديالو كبر من هذا، دونك هو اللي عنده تاثير على البي اش. دونك التاثير ديال هاد لا سوليسيون هذا هو التاثير ديال ليليمون اللي عنده اكبر تركيز. هذا عنده ليليمون اللي هو اسيد فيبل عنده تركيز كبر من هذا، حيت ما غاديش يتفكك توتالمون لهذا. تري بيان. دونك لا كونتيتي ديالو كبر من هذا. فوالا. الوغ دابا اللي غادي نقولو اوتوماتيكمون بيسكو لا كونتيتي هذا كبر من هذا، اوتوماتيكمون لا سوليسيون كيفاش غادي تكون اسيد. وبيان سور هنايا عندنا السوليسيون طومبون، حيت عندي هنايا سي اش 3 ان اش 3 بلس وعندي سي اش 3 ان اش 2. دونك بيسكو عندي لاسيد مع لا باز ديالو في لا ميم سوليسيون، دونك عندي سوليسيون طومبون. تري بيان. الوغ هاد لا سوليسيون هادي لا ناتور ديالها هي سوليسيون اسيد. دونك عرفتو علاش، حيت هذا هي لا كونتيتي ديالو كبيره، دونك هو اللي عنده تاثير على لا سوليسيون. الوغ واضح دابا. تري بيان. فوالا. الوغ كنتمنى لكم كل التوفيق. مرحبا بكم بلي كيستيون ديالكم. لا فيديو بروشين ان شاء الله هادشي اللي يعطى في هاد لا فيديو. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتبارطاجيو مع كاع الطلبه اللي محتاجين هادشي هذا. بون كوراج.